السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنعتذر لكم على هذا التاخير، هذا الغياب، كان شي ظروف صحيه وصافي. المهم اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي دابا كلشي باغي يقلب على لي بيش وعلى لي رولو وديال لي طارت. جيتكم بهذه الوصفه البسيطه وسهله التحضير. نتمنى تابعوني الفيديو حتى الاخر وتجربوها، تعجبكم ان شاء الله. ندوزو على بركه الله. المقادير اللي كنحتاجو فيها: جوج البيضات راني درتهم في الاناء، نسيت سحبت لي كنصور وساعه ما شدتليش. جوج بيضات بحراره الغرفه، وقبصه ملح، وساشيه ديال الفاني، وكاس تيا سنيده، كاس ونص ديال الطحين، دقيق، ونص خميره ديال 8 غرام ولا 7 غرام، كناخذوا غير النص ديالها. كنبداو على بركه الله، كنخدموا بالضراب الكهربائي. كنضربوا داك البيض مزيان حتى كيتبدل اللون ديالو وكيولي مدوبل. ونبقى نزيد السكر شويه بشويه. واحد ملي كنزيد السكر وانا كنضرب بالضراب الكهربائي لاقصى حد عندك في الضراب، وكتخدميه مزيان حتى كيصبح داك اللون ديالو بيض، حتى كيطلع لك مزيان كيتضاعف باش كتجيك الجينواز كتجيك خفيفه وزوينه. راه ما كطلبش مقادير بزاف، سهله وكتجي زوينه بزاف. كتستعمليها في اي طاقه بغيتيها. ها نتوما تشوفوا معايا النتيجه. من بعد غادي نبقى نضيف الطحين بشويه بشويه وانا كنغربل، وكنخدم غير بالسباتيو. كنبقى نحرك، ناخذ ندخل فيها داك الطحين ولكن بشكل دائري من تحت للفوق، باش ما بحال هذا الشكل هذا، باش ما نهبطوش الكثافه ديال البيض اللي عندنا. بهذه الطريقه. نشعل الفران يسخن، نفرش واحد بابي سيلفوريزي في الطاوه، وكنسرحها مزيان بشكل متساوي. كندخلها الفران شي 10 دقائق ما كاملاش، كيبدا يذهب لي الكيك وكنحيدو. انا نكمل معكم هكا باش نوريكم نتيجه. هي انا جاني سميتو من الجناب تحمر ليا شويه الزيت، راني نقصتهم قطعته قديت الشكل ديالو. ودابا غادي ندوز نسقيه بكاس ديال القهوه. كندير معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان مع الماء سخون، وكنسقي بها داك الكيك. كتجي لوغو ديال القهوه معنا. غنعمرها بالكريم شانتي مع لاغوم ديال هذا الكراميل، وكنزين بالقرقاع سميتو الفيتين. انا غادي ندوز على بركه الله باش نخدم هذيك لا كريم اللي كان نحتاج فيها. كريم شانتي العلبه اللي كتحتوي على 100 غرام ديال بودره الكريم شانتي مع 4 كاس د الحليب. كنطلعوها بالضراب الكهربائي كذلك، كنطلعوها مزيان والحليب كيكون بارد مزيان باش دغيا كطلع لينا. وبغيتي ديري معاها لاموس كديريها، ما بغيتيش كتستعملي غير هاد الكريم شانتي مع الحليب. كنضربها مزيان، ومين كتبدا تطلع ليا شويه كنضيف هذاك لاغوم، داك النكهه اللي بغيتي نتيا. بغيتي الفريز، بغيتي فرومبواز، اللي عجبك. بغيتي تخليها غير هكاك كتزيدي لها غير واحد الساشي ديال الفاني وكتطلعيها بحال هاد الطريقه حتى كتولي كثافه ديالها ما كطيحلكش من الاناء اللي كنتي خدمتي فيه، وكتجي راها كتجي سهله ومتناول الجميع. نتمنى غير تجربوها. الطريقه راه بسيطه وسهله، جربوها وغادي تردوا عليا وغادي يعجبكم الجينواز ديالها ويعجبكم حتى هاد لا كريم. هذه كتجي خفيفه، هانتوما تشوفوا الكثافه ديالها، ها هي ما كطيحش كاع من الاناء. وغادي نبدا نعمر بها هذيك الحلوه ديالي. انا لويتها واحد شويه هانتوما، وغادي نحلها
وغادي نعمرها بلا كريم. ها نتوما كنعمرها مزيان، نسرحها بلا كريم، وغادي نزيد فوقها. بغيتي تخليها هكاك، بغيتي تضيفي اضافه بحال انا درت الفيتين كان عندي شويه ديال الكركاع هرمشتو ولحتو فوقها باش كتجي شويه ديك القرمشه وكتعطيها واحد لوغو زوين حتى هو. الفيتين انا هرستو شويه بيديا، انا كنخدم وانا كنهرس بيه، وكنلوح شويه ديال الكركاع. هانتوما راه بسيطه المبتدئات غتجيهم سهله وزوينه. كتجي بحال ديال لي باتيسري. هانتيا غتشوفي هاد الطريقه. ما نتوما ما طيبوش بزاف، انا راه سخنت الفران بزاف وما ما رديتلوش البال، ودغيا فات لي شي في التحمار. وغادي نكمل التزيين ديالها، والتزيين كيبقى اختياري. بغيتي تغلفيها بالكاناش، بغيتي تغلفيها. انايا اكتفيت بهذا الشيء اللي عندي في الدار. ها نتوما تشوفوا النتيجه، كتجي زوينه وبنينه وما كتبقاش. انايا الدراري كيخليوهاش ليا كاع، كيحماقوا عليها وانا كذلك. ايوا ها هي، نتمنى تجربوها وتبارطاجيوها لي بين الاهل والاصحاب. ما تنساونيش من اللايك ومن لي كومونتير، واللي ما مشتركش يشترك معايا في القناه. كنشكركم على هذا الدعم ديالكم وعلى هذا شنو نقول لكم التشجيع ديالكم، وكنشكركم بزاف. هانتوما انا قطعت هذا المورسو، وانتم تشوفوا لاباط خفيفه، وحتى الكريمه كتجي خفيفه وروعه، ما كتقهمك ما حتى شي حاجه. ونتمنى تجربوها، وشكرا بزاف. نتلاقاو فيديو اخر جديد ان شاء الله، وسنه سعيده علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.